Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعينا هبلي دهان دويلكم دهان دهاديركم أملا عالم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يقول زي مايكروفون ميديا أيون مايكروفون ميديا حدش سخونكم كعامنكم على هنا مساهم نقلنا ناي كل شيء عمل مستي نايز فيت سيفنا أكالكم إنكم كنت تسولو سبسكرايب زي قولكم سبسكرايب قبروا لايكن شيرن غيركم نحجمروا ونبخبرنا قدمكم بارك السمعتي هذه تعامي بزحات إرتراويان تجارون نادولكم نصحفكم تفعل نجر نحاتتكم أنا زلهم نجر له تعيو خم أيو زحجوس زين على الناقة زحجوس بتعامل زحجوس إن حزب إرتران إن حزب تجراين حزب يزبل زله بتعامي زحجوس زين على لنا شعب جرى الشام سنة أصاني هم سمعوه قالوا تون سمعوه لايك بروه بفلاي إزو فيديو زي كله سمعين عندلي منياتهم أو السوشيال ميديا هذين رياض لنا بتعامل حزبنا أمول عالم زله ناب حساب يوتيوب زلو چنك خود ويدلن جن بتعامي حسب كم زلو نريو زلنا كاب أوروبا كاب أمريكا كاب كمل عالم بلوه زي تدول لنا نجار يلن تاينا نبل زلنا مسانا أصنيهم سمعوه هزون ناون علف حاورنا نسمعيه بارك سفتو السوشيال ميديا خمس تريو زلهم بستفعل عليه بفلاي كعام أبناي نا إرترا يعني زارولو جن أبناي تجراي أكتيفيست ذات ميدياتات حد نجارات بزوح نجار زرر له زي جار قال لي خمس جيرو قال خمسي تاخده قال خمسي خوينو زيكا خميكا زبل زلو هزمنا بتعمد حساسي هو يزلو نقول لنا ون تعيز نجار زي نابا إذا خيز زلو نمتعنا مش تأمني يخفدنا أنا رجيس الناس هلي زخونا تخونا حدث تتجاجس سؤال كاي تحلف من ما يكونن سؤالنا نحلف في الكاي زي حلفسي انت عايز جبر زلو حدث تزارون دجنا أنا نهزي كم سلسلة نبرة أيوة بسرو خمسة نسأل أتناقص الكات كل مناخا شنفل لها قلبتك مرأي مالتيو نزيجن بتقارانيو اتو أب مريز زلو أب تجرايم يخون أب إرترام زلو بفلايك عما أفتو دوبات زلو هزمنا كاو حالفون عويلك زي زرب زثت أنا خير نجر له أمول عالم زلهم سمعتنا ختحاسوا له ختشنقوا له منم نجر أيقبأكم تهزبي بفلاي هزب ركب تغيروا زلو بتعم بزل على هنا تتناخروا زلو لومي سنواتيو قدام سلاز نبرة مالون بزحات دويلهم لي نيرم كافتو دوبا كبابي دويلنا ون حاتيتنا نيرنا كابج أف أو محجرك شع زلام بسا هو حليفون يوروب زلو هونتات بتعامي سماين مريتن يوم زولنا زلو ناي بوليتيكا مرحتون حاتيتنا نيرناينا هذا المثال يا يوروب مرحت زلو ناي عسيمبا بارتي تأيقنا نيرناينا تأيو خمي إذا كايد زلو تري تسمع زي فلت خابزوق خابز اللعال جميرو زحشة هونت هزي زلو يوم زولنا كافتو ودب تيك أريه زحشة كم من جزيم زبالة زحشة هزي يزني هو إيروب يوم يلمنا إننا اتو أبدب زول هزمنا خامة كابتوز نقرأكم زلهم خام معراب جميرو شعج أفت تجراين إرترانز دوب زلون زواسنا له خبابتات هزبي بتعمد حقوشو زلو هزبي تحبابي ريسرحي زلو أب كبري الراخبلو أب مرعي الراخبلو أب كرستنا الراخبلو سؤال كاب عمد وتخسياني الراخبلو تداوي لي الزرارة بلو حتى قبل حالي انت حالفنت علي حلف الله أي مجلس ونينا إرترا حواتنا أيني مجلس ونينا يتجراي حواتنا أيني كم زي مثلا نجر نبرة دوت في كميو أو زي ما الله بوتين كم نتفعله يزن برزله تهزبنا سلذي تهزبي خمسين نحلو نهي حدا ونتني مزرعة كله أسواس أغير ليه كله تمام نبرهانم يكون ماننم يكون ولا حاسب الله يكون يحسب الله يكون مانم نزاز أمدوزيا نزار ركب إرتران أمدو ولو ركب ولو حدنت ولو زدلهم سمحابو أستواز أوز جبرة هزون قصر لنا عندلي نسهبي لي يكونن تلتسلست سباتيا انت قيمة مخا زلو مشتراتن زلو خستاين كزرب أيقبون حدا تقاقي عام مشتر نحروس يخوين أسبلك دويلك وأنا عستن الراخب انتاينا نقبر زلنا كبهالي زلو ومبر أميديا نواس أخا خزرب أيقبون نيرو
تتزاربون سي هزز بلكم زلخو ولا أنت تتزاربون ندحر زملس ناي صمدو ويك عم ركب حزب إرتران ركب حزب تግራይን ካው ሓሊፉን ካሊ አውልካ ዘይዘረብ ኢለኩም እየ ንድሓር ዝምለስ ነገር የለን ኣይምለስን ምክንያቱም ህዝብና ተረዲኡ እዩ ሓደ መጥፋእ ማለት ሓደ ጠጠው ኢሉ ክነብር ከም ዘይኽእል ንፈልጦ ኢና ተፈሊጥዎ እዩ ህዝብና ተመራሕትና ፈይጦም ጎየም ንኤርትራ ከዳኸም እየ ንኤርትራ ክወረር እየ ቀይሕ ባሕሪ ከምልስ እየ ገለመለ ዝብል እንድሕር ኮይኑ ኤርትራ እንተሒዙ ትግራይ ብምልኣውን ከጥፋኣ ምዃኑ ፈሊጥዎ እዩ ህዝብና ኣመራርሓና ሰራዊትና ኩሉ ፈሊጥዎ እዩ ትግራይ ወሪረ ትግራይ ምስ ኣጥፋኣኹ ንኤርትራ ከርክበሉ እየ እንድሕር ኢሉ ተላዒሉ ክዓመ ናይ ኤርትራ መራሕቲ ናይ ኤርትራ ሰራዊት ናይ ኤርትራ ህዝቢ ተረዲእዎም እዩ ህዚ ምስ ዓብይ ኣሕመድ ጠጠው ኢሉ ዝግበር ነገር ዝመፀና ሓደጋ ከምዘየለ ተረዲእዎም እዩ بخلتي أنفت كابل علوت أمارة حاجة ميركا كابل علوت عززت جميركا كشاع تحت زلو ركبي جورا يكبروا أو زي أنا من ما يتونن جنسي تردي وميو حنت يد كاب تجراي ناف بمعنى تكون ناف إرترا خطك وسي أي فكادن نكاب إرترا وناف تجراي أي فكادن يلقون سحابيركا أتو دوب زلو مريثات على ملعخا بحد خوينكا بهايويم ببابورم بمنقدم بكل ነገር ركب جيركا أفتو هوسبيتالاتم يكون زخونة ነገር بيت أمنتم يكون سريحة تهزبنا خراخب نخقارارب نمغبار يصعر زلمبر ندحار زملس ነገር يلن سلازي أمولع عالم كوينكم مايكروفون ميديا انتا إذا كبر زلنا أولكم تدول اللي زلهم هزون حسر بلا نوح دقيقة حزكم يدلن زغير ነገር يلن نحت أنا خرا نحت محايشة نحيل إذا خيد أنا هذا الميديا سلزلخو أم ميديا وصية كمزي خوون يو كمزي تطفي سلزوركم منم نجار زغيرو نجار يبلين ما ننا متخونه نعم نتي أنا زولكم زلخو ندي حرز ملس نجار يلن نبع على خاخت بلي خاتي زوت أنا كاري زوت ركب زي زوت صمدوزي تصنحو تسعر زلخا حزب تجراي ميخون حزب إرترا ميخون حزب سراويت إرترا ميخون سراويت تجراي ميخون أمرار حام يخون ودبات ميخونا ننبعلتنا خنفل كاو حالفون ني حاونا أيوزي زحلفي أخلنا كمل لك جميركا خشع هززلو هزمنا نايت ألأتنا سرح الناس رحيهم مرارحة هزب كواي كونن هزب إرتران هزب تقراين تسألي أي فلتن جن مرارحة زموصو سحتت انت تسرحوون نايتهم سألأتنا سرحيهم سرحون يرم تيفلت أموم يخون فريد أموم يخون دحر هزقين عين دوغمون يبزلو زلو ما أننا من تقونا عين دوغمون يزبل زلو እቶም ዕሱባት ኣብ ብልጽግና ኣብ ዓብይ ኣሕመድ እናተ ፍርፋሪ ወይ ከዓ ምትራፊ ዓጽምና ተደብረየሎም ውሕ ዝብሉ ዘሎ ኣይትስምዑ ፎቶው ትመሲሎም ትግርኛ እናተዛረቡ ናይ ትግርኛ ናይ ኤርትራ አክሰንት ገይሮም ናይ ትግራይ አክሰንት ገይሮም ናይ ዝተፈላለዩ ነገር ገይሮም ዝጽሕፍዎ ዝዛረብዎ ገለ ዝገብርዎ ንማንም ኣይውክሉን ስለዚህ ህዝሲ 4 ነጥብ ትገብሩላ ዝግበአኩም ሰማዕተይ ندحار زملس نجار يلن أب إرترا نب تجراين زفتر حتى نجار حماء نجار الدرهزي يلن صبوا نجارات يفتر فابريكاتات كسر رحيو كل نجار لنا ندحر إرترا جروتنا دقافتنا عدي ندحر كوينا بحر اللوا مالتي تجرايون بزود اللي تقربا نين تدليس نماسع انت دليس تون ما سواد تفلالي نجار معدنات هنا زيل أفكار سمدر إرتران أفكار سمدر تجراين زي الله نبرات معدنات يلن نسون خور يوم هذا العالم تحت نزول زلوا توم سلاتنا سلازي ناتهم سرح عين سرح نساتهم زدلوا عين الزارب بتعمل كلنا إذا حملنا الله كل نسخاتكم تدول اللي زلهم ترى حتى كون إحنا ميديا زلنا ون بتعمل عاولنا خين الزارب مجددي يخون بر قال أنت بالكح عملت حدا عمل سخيفية خبل تحدا مال سخيفية خبل أي جبانيو أي جبان دحرز تطوك في اللو بقول عنفت زرب زلو تطو إذن خنوا أي جباننا ما نم تخونه زفلالي نجار أنت زرب سي إذن خنوا أي بنا أي جباننا زت أنا آخر زت قرارب زت فقر زت حاجة جز ملك أنت تحلل في طلة رح شير نجبره زفلالي نجار نحر كوين دقن ولا أب تجراي نايحد حد ميخون أبي أرتنا نايحد ميخون إذن خنوا يجباننا زك قراربنا طرحينا نزارب زك قراربنا طرحينا نسمع
ካልእ ንሰምዖ ነገር የብልናን ክትሓስቡ የብልኩምን እዚ ናይና ዘረባ ኣይኮነን ካብ ላዕሊ ዝረኸብናዮ ሓቲትና እዩ ብኩሉ ኣንፈት ዘሎ እዩ ኣየኹም እናወልኩ ሰማዕተይ ነህዘውዚ ኣኽለኒ ሽዕ ዝቕፅል ግዜ ጽቡቕ ሰንበት ክኾነልኩም እናተመነኹ ድሃን ወዓል ድሃን ሕደሩ ቻው